مش يصدق ان دي كيكه، ولا حد يصدق ان دي بسبوسه. دي كيكه رواني بطريقه حلوه قوي هتعجبكم. يلا بينا ندخل على الفيديو ونشوف المقادير الرواني اللي احنا عملناها النهارده. بس ما تنسينيش في لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده هنعمل حاجه حلوه احلى من البسبوسه واحلى من الكيكه، حاجه كده بتدوب في البق، بس بجد طعمها حلو قوي هيعجبكم بامر الله. بس ما تنسينيش في لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. مقاديري هنا معايا نص كيلو دي سميد بسبوسه سايب من عند العطار، معلهوش اي حاجه خالص. تمام. معايا كوبايه وربع من الدقيق منخول طبعا. معايا نص كوبايه جوز هند ناعم. معايا كوبايه زبادي اللي هي بتتباع في السوبر ماركت. معايا كوبايه زيت على سمنه او على زبده، او كوبايه زيت بس اللي متوفر عندك. لكن لما تعملي الميكس دوت السمنه على الزيت بتبقى طعمها حلو قوي. معايا 4 بيضات عليهم رشه فانيليا ورشه ملح بدرجه حراره الغرفه، ما ينفعش تجيبيه من التلاجة وتشتغلي بيه على طول. معايا كيسين من البيكنج باودر او معلقتين كبار، لو عندك البيكنج باودر بطرمان على بعضه بتعايري معلقتين كبار. تمام. معايا كوبايه لبن ومعايا كوبايه سكر كبيره. ممكن نحتاج سوائل تاني لبن عشان خاطر حسب الدقيق ما يلم معانا، هنشوف هنحتاج سوائل تاني ولا لا. معايا كمان شربات انا عاملاه ومجهزاه من بدري. معايا كوبايه ونص سكر، عليهم كوبايه ونص ميه، وعليهم نص عصره ليمونه، ولو في عسل بقول لكم عليها. انا مشغله الفرن على درجه حراره 160. تمام. ومجهزه الصينيه بتاعتي مبطناها بزبده ورشه دقيق. الزبده بتدي لون حلو قوي لو عملتي كيك او بسبوسه او اي حاجه هتدخليها الفرن ودهنتي الصينيه زبده ورشه دقيق، بتدي لون حلو قوي من تحت. تمام. لكن لو مش متوفر ممكن سمن. اول حاجه هنسمي الله وهنبدا ان احنا نحط المقادير بتاعتنا بالراحه، وحاجه حاجه مفيش حاجه قبل التانيه. تمام. امشي على الخطوات دي بالظبط. اول حاجه هنسمي الله بسم الله الرحمن الرحيم، وهننزل بالبيض بتاعنا الاول. تمام. وهننزل معاه بس كوبايه السكر بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا احنا حاطين الفانيليا ورشه الملح على السكر عشان خاطر ما ننساهاش. تمام. هنضرب المقادير دي الاول. تمام. وبعد كده خليط لازم يفتح معاكم كده يبقى لونه ابيض شويه. تمام. البيض والسكر. تمام. هبتدي انزل بكوبايه زبادي اللي هي بنجيبها من السوبر ماركت، الكوبايه اللي هي الصغيره. تقدري تكملي بزبادي بس لو حابه، لكن انا حابه ان انا اعمل ميكس ما بين الزبادي واللبن. تمام. اهو ده لبن، لبن حليب جايباه من عند اللبان. تمام. وغليته بسم الله الرحمن الرحيم اهو بالشكل ده. وانا حطيت المواد الجافه كلها مع بعض، الدقيق السميد والدقيق العادي الابيض والمعلقتين البيكنج باودر او الكيسين، لان الكيس بيبقى صغير هو معلقه واحده بس. تمام. لو احنا حابين الخليط بصوا لونه ابيض قوي ازاي. تمام. لو حابين نديله لون للكيك بتاعنا للحاجه الحلوه بتاعتنا لون اصفر شويه، هنجيب لون طعام من عند العطار كده. بصوا هناخد حاجه بسيطه كده صغيره ونضربها في الخلاط مع الخليط، او ممكن ان احنا نحطها هنا كده في قلب الدقيق السميد، بس يفضل ان احنا نحطها في الخلاط عشان خاطر نديها ضربة كده يبقى اللون كله موحد. تمام. بالشكل ده. عامل ازاي؟ فرق ازاي؟ يا دوبك شعرايه بسيطه خالص من اللون الطعام الاصفر. تمام. هنبتدي ننزل على الدقيق اللي عندنا
اهو. بسم الله الرحمن الرحيم بالشكل ده. بصوا اللون بتاعه عامل ازاي بقى، جميل ازاي اهو. اخلي بس شويه عشان اشوف القوام اللي انا محتاجاه. بسم الله، نقلب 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 اهو. محتاجهم اهو. بسم الله بالشكل ده. جبت سباتيولا، حرام نسيب اي حاجه في الشفشه. كل دي مقادير تمام، وهتتغسل وهتتدلق، حرام. فاحنا ننزل كده كل حاجه، ما نرميش حاجه. تمام. نقلب قلب قلب عشان دي البسبوسه بيشرب اي سوائل بسرعه، فالخطوه دي لازم تكون بسرعه. مش هنحتاج سوائل تاني ان شاء الله. المقدار ده مظبوط. نقلب بس عشان نخلي بالنا، عشان بيبقى فيه دقيق سميد تحت في قاع البوله بتاعتنا او الطبق اللي احنا بنقلب فيه اهو. لازم نتاكد. تمام. بصوا القوام بتاعها اهو. بصوا تقيل يعني، بصوا سيكه كده. هنبتدي كده نزود كده ايه، معلقتين لبن او 3 معالق لبن. بسم الله. المعلقه دي صغيره، نحط معلقه كبيره شويه اهو كده، مقدار 3 معالق من اللبن. تمام. بس يبقى كده خد مني كوبايه لبن و3 معالق وكوبايه الزبادي اهو. هنقلب. بقى الرواني بتاعتي بعد ما خلصت تمام، انا اديتها اللون ده من الشوايه. تمام. هبتدي انزل بالشربات بتاعي، هي لسه خارجه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. انزل بالشربات بتاعي بالشكل ده لحد ما تشربه كله. تمام اهو. هتبتدي تشربه. بصوا، وكل ما تحتاج ادوها تاني. تمام. احنا عاملين كوبايه ونص من السكر، عليهم كوبايه ونص من الميه، ونص عصره ليمونه. بصوا طول ما هي بتشرب ادوها تاني، وتعرفوا كمان ان هي ناجحه اول ما تشرب الشربات كده. بصوا الشربات كان عامل على الوش، بصوا شربته كله ازاي بالطريقه دي. على الجمال. بسم الله ما شاء الله. عايزه اقول لكم ريحتها كانت جميله جدا جدا وهي بتستوي في الفرن. ما تعرفيش بقى اللي في الفرن ده بسبوسه ولا كيكه ولا ايه بالظبط. عايزه اقول لكم من اطعم الكيكات واطعم البسبوسات هي كيكه الرواني. طعمها حلو قوي، واخده طعم الاتنين، فبجد حلوه قوي وطعمها حلو قوي. لازم لازم تجربوها زي ما انتم شايفين اهو. المقدار ده عمل لي الصينيه اللي هي اكبر صينيه في الطعم، اللي هو التلاتة اكبر واحده، اللي هو نص كيلو دي سميد بسبوسه، وعليه كوبايه وربع من الدقيق الابيض العادي. تمام زي ما انتم شايفين اهو.
يلا بقى نقطعها. بسم الله الرحمن الرحيم، حسب التقطيعه اللي انت عاوزاها وحابه ان انت تقدميها، لكن انا من رايي انا عشان خاطر التصوير هقطعها كده قدامكم، لكن بعد كده هقطعها قطع صغيره عشان خاطر الاولاد. تمام، البيت اللي فيه اولاد لازم تقطعي تقطيعات صغيره، ما ينفعش تقطعي تقطيعات كبيره كده. عايزه اقول لكم حلوه قوي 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 وريحتها. معايا بقى على الكرمله بتاعه البسبوسه، ودي البسبوسه في قاعه الصينيه. بصوا الارضيه عامله ازاي، بصوا الكرمله سكرها مظبوط، طعمها حلو وهتعجبكم. كمان انا قطعتها سخنه، فاول قطعه ما طلعتش كلها قوي، يعني اتفتفتت من تحت شويه، لكن حلوه. لو انتوا استنيتوا عليها لما تهدى هتطلع معاكم كويسه، لكن تاني قطعه طلعت معايا كويسه، مفيش اي مشاكل. عايزه اوريكم. بصوا السمك بتاعها عامل ازاي، بصوا بجد حلوه قوي. بصوا اللون بتاعها من تحت، التسويه بتاعتها مظبوطه. هتشغلي تحت الاول، لو الوش احمر لوحده من الفرن خلاص مش محتاجه ان انت تشغلي الشوايه، لكن لو احتاجتي تديها اللون اللي انا مديهولها ده هتشغلي الشوايه. انا شغلت الشوايه بالظبط 3 دقايق. تمام، 3 دقايق بالظبط تشغلي الشوايه، هتاخد لون بسرعه وتطفي عليها وتخرجيها تشربيها تسقيها، يعني الشربات يكون دافي او سخن مفيش اي مشكله، وتسيبيها لما تبرد وبعد كده تقطعيها. لكن لو قطعتيها وهي سخنه هتتفتفت، او حتى لو هي دافيه برضو هتتفتفت معاكي. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتجربوا المقادير بتاعتي لكيكه الرواني. عايزه اقول لكم طعمها حلو قوي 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 بجد. هتعجبكم ان شاء الله، وخفيفه مش